أولا إن شاء الله نطلب من رب العالمين عز وجل الحق، إن شاء الله يمن علينا الأمن والأمان، ونتمنى إن شاء الله عام 23 يكون عام سلام وعام آمن إن شاء الله على سوريا إن شاء الله كافة، إن شاء الله على كل شعب السوري. وإن شاء الله الحمد لله، إن شاء الله نتأمل خير إن شاء الله، والخير والجاي إن شاء الله أفضل من الماضي إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين. هنا يعني كنا شعب واحد وأسرة واحدة، والحمد لله الأمن والأمان مستتب، والحمد لله ما بي أي شيء يتراوجوا الغرب أو تركيا أو هذا، كل شيء ما بي، والحمد لله رب العالمين. والله الحمد لله. شوي. أنا بتمنى بس عام 2023 أنه يعمل السلام على سوريا وعلى بلاد الأمة العربية كاملا، وإن شاء الله تكون سنة خير إلنا وللأمة هاي، وخصوصا لسوريا، إنه الله يفرج عنها وعلى كل متضايق يا ربي، الله يستر علينا، وإن شاء الله تكون سنة خير إلنا وإلكم وسنة فرج. ونتمنى من الله، الله سبحانه وتعالى يفرجها على سوريا، ويرجع كل واحد لبيته، ويهدي بال العالم كله، والله يحمينا ويحمي الجميع من كل سوء ومن كل ظالم. أتمنى الأمن والأمان في سوريا، أتمنى أنجح، وأطفال المخيم يرجعون لبيوتهم.